říkám, to bylo عاش يا دكتور مصر انترنت جامد عاش والله يا دكتور مصر ما حدش يعرف كده Thank you.
عايز بقى من يوم هناك تقول الكلمه دي مش من عنده والله. لا انا عارف انا عارف انت انا عارف منين بس انا عايزك من يوم هناك تقول الكلمه دي عشان اقول بقى يبقى يحس بشعور عشان انت عبقري يا عبقري انت بص يا عبقري بعيد عن الحريم انت ما مالكش حل يعني مالكش زي الحريم بره الموضوع انت ما مالكش
مش نميز السبورز كده. Ugh.